ايش في عندكم؟ ايش ابو سالي؟ معصب معصب. ليش؟ عم تصورنا. ليش معصب؟ ليش معصب؟ ماني معصب. قول والله. والله. ها ليكو ليكو هذاك معصب؟ لا ما معصب. هلا صور صور. لا ما كل شيء على حاله، ما لنا علاقة نحن. خلي يكمل حديثه، وش بدي فيه انا؟ احكي لي شوف اشو كيف الامور؟ كويسة؟ الصيام ظابط لا ما ظابط الصيام؟ والله. اجلك تساله اشو اشو انت صايم انت ليه؟ اساله. صايم انت؟ انا ما بعرف. جوز صايم جوز ما صايم. شفتوه جيتو. السلام عليكم. واجا. هلا ابو محمود. مين هو اليوم معكم؟ ابو جمعه جديد داخل على الخط. ابو جمعه، ابو جمعه داخل على الخط هيك على هالقعده هون. ليك يا سلام. بابا بابا. يا سلام. يلا.